يا حليم يا عجيب يا غفور يا شكور يا عليم يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا وسيع يا حكيم يا ودود يا ماجد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قيوم يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم الأخير يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا رب يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مبدي يا مني يا ذل يا نور يا نفي يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبر يا صادق يا ستار तुम्हारी पाक नाम जो पी अमी गुनाहगार सबाई तुम्हारी पाक नाम जो पी अमी गुनाहगार या अल्लाह अल्लाह अल्लाहु अकबर या अल्लाह अल्लाह